الأحلام وخير اللهم اجعله خير، وناس مشغولة جدا بتفسير الأحلام، ولو شافت حلم ممكن يومها كله يتقلب أو يتعدل، وفي ناس مسار حياتها كله ممكن ينقلب لمجرد حلم. وبجدد ترحيبي بضيوفي على الكنبة الدكتور مارلين وفرح وكريمة. وفرح وكريمة أحلامهم ما بتنزلش الأرض وبيفسروا الأحلام. واحنا وقفنا مع دكتور مارلين وهي بتقول لنا ان احد ممكن يدرب نفسه على الاحلام ويحلم بالشيء اللي هو عايز يشوفه. الحقيقه دي جديده ومش قادره اتخيلها، رغم ان انا سمعت عليها في دكاتره في الطب النفسي بيعملوا كده، يقول لك تعالى انا هخليك تشوف الحبيب اللي هجرك او اللي راح كنت لسه هقول منك او اللي توفى او لا مش اللي توفى، اللي راح منك لا او اللي بعيد عنك. في السبلايم دريمينج دريم لافر او حبيب الحلم من اكتر الحاجات اللي الانسان العازب ممكن يدرب نفسه على انه يلتقيها. سريعا ايه القواعد؟ ازاي يعني القواعد بتاعتها ان الانسان بيرسم صورة معينة لشخص وبيستدعي الشخص ده في الحلم. ده على ورقة وقلم؟ لا لا لا, ولا في خياله؟ كله في الخيال. اوكي. وبيستدعي الشخص ده. مع التدريب بيحصل ان الشخص المرسوم في الخيال بيحضر. دريم لافر شيء مشهور جدا في علم النفس، ويحصل الحوار بينهم، ويحصل الحوار ويحصل لقاء ويحصل حاجات كتيرة جدا. فده احنا بنتكلم على حاجات مدروسة ومكتوبة وموجودة و people can research it online. فدريم لافر بالذات في sublime dreaming ممكن وبيحصل وسهل ان الانسان يستدعيه. وبعد ما بتستدعي شيء مرة واثنين وثلاثة بيصبح أسهل. فهو بالتدريب العقل الباطن مختزن فيه حاجات كتيرة جدا. كل اللي مطلوب منك وانتي نايمة انك تستدعي من العقل الباطن شيء معين. بس احنا علماء النفس يا دكتورة اختلفوا في القصة دي، وحد قال لي لا الأحلام ده علشان تحلم لازم يبقى بوفر لك بيئة هادئة وبعيدا عن التشويش، وناس اعتبروها انها تنفيس عن الرغبات المكبوتة، وناس قالوا ان ده تأثير خارجي نتيجة التعب والإرهاق أو أكل معين. الأحلام كل ده ما أنا ابتديت عشان أقول لك أولا في أحلام تشخيصية. في إنسان بيجي لدكتور علم النفس مثلا يقول له أنا بشوف حد بيضربني بالكرباج باستمرار. طب انت حضرتك كعلم نفس تبقى شايفه الحلم ده تعبير عن ايه؟ التعبير ده ان في حاجه في العقل الباطن يعني بتؤلم الانسان او بيحاول عقاب نفسه عليها، مش not necessarily، مش بالتاكيد انها تكون غلطته، انما هو شايف ان في حاجه في عقله الباطن مستمر في عقابه. كل أسبوع كل أسبوعين ممكن يومي لو الموضوع كبير الإنسان هيحلم نفس الحلم. طب الأحلام اللي بتتحقق؟ الأحلام أما بتتحقق بتبقى حاجات إحنا نظمناها في العقل الباطن موجودة عندنا في الحياة، زي دخل معين، مهنة معينة. لا في أحلام وفي شخصيات وفي أحداث هم مش موجودين في المجال بتاع الإنسان، يعني زي ما حلمت فرح بحاجة حصلت في أمريكا، وأنا ممكن أحلم بناس وشخصيات وعالم تاني خالص ملوش علاقة خالص بالحاجات اللي أنا بفكر فيها أو في المحيط بتاعي خالص، ده خارج بيبقى الحيز. فيجن، ما بيبقاش دريم، ده رؤى وليس بحلم. بنختلف هنا. احنا هنتكلم على الأحلام ولا الرؤى؟ الرؤى ما هو الناس من يرى الرؤية. احنا بنتكلم على ما يراه النائم، ايا ما كان بقى ده يبقى اسمه حلم، ده يبقى اسمه رؤية. بوضح لحضرتك ان في حاجة اسمها حلم والحلم ليه قواعد، والرؤى اللي حضرتك بتقولي ده ان ده رؤى. طيب لو ما الحلم يتفسر، بيقولك ان انت لما تفسري الحلم، يعني الحلم على تفسير الحلم على جناح طائر، يعني اول تفسير للحلم لو هو شر يحصل الشر، فما تقولوش الحلم كده على طول ومش عارفه لما تحلم مش اي حد يفسر لك، ولما تصحى من النوم مش عارفه تعمل ايه وما تقولش لحد عليه، يعني ايه الكلام ده؟ كل الحاجات دي انا محتفظه بيها كده وحطاها كده لوحدي. زي يعني لان الحلم بيبقى حاجه الانسان عايشها، مشكله عايشها طول النهار
وبيعاني منها، وما بينام بيحلم بيها وبيوصل لحل. ايوه، ما هو مشكله هو عايشها حلوه او وحشه، المشكله بيعاني منها. هي المشكله دايما نفسها وحشة. مثلا تتجوز او دي حاجه سعيده. خايف مثلا بابا تعبان، عايز يشتغل، عايز يشتري شقه، عايز مصاريف كده. اب بيحلم ان هو عايز يصرف على اولاده وعايز يشتغل، مش عارف. وفي عندي احلام بتبين كلامي ده اللي انا بقوله، يعني لو في وقت ممكن اقولها. لكن انا بتكلم على الاحلام اللي تخص الثوره او السياسه او كده. واحده قابلتني وقالت لي انا حلمت يا مدام كريمه بحسني مبارك واقف في بير وسادت ماسوره بايده كده. ورحت قلت لزمايلي في الشغل عشان انا بفسر احلام ان هو محبوس اهو. قلت لها مين قال لك ان هو ده التفسير؟ قالت لي طب امال ايه؟ قلت لها كده التفسير غلط. اولا حسني مبارك بالنسبه لك امنيه بتتمنيها تتحقق لك في شغلك مش هتتحقق، لان الراجل محبوس وما عادش في الحكم. الماسوره بقى اللي سددها بايده دي في واحده هتعوضك ماديا عن اللي انت زعلانه اللي كنت هتاخديه من وطلع كده والتفسير راحت مسكتني يا استاذه، رجرجت ايديا هي وبتها كده وقعدت تقول لي إيه كلامك مظبوط، كلامك مظبوط. طلع ايه بقى؟ كان عندها هتترقى في الشغل وعطوها لحد تاني، ولما راحت طبعا تعيط لمامتها قالت لها ما تزعليش انا هيدوكي كام، خدي. هو ده اللي حصل. وكمان عندي رد على حلم الاستاذه فرح اللي هو بتاع الميت وحلمت ان في نار وكده. الميت في الحلم بيبقى فيه عرس، يعني عكس يبقى فرح. ما هو احنا قلنا كده. والنار في الحلم مشكلة محددة المدة وتنتهي تماما كأنها لم تكن، وهي فترة إشعال النار وإخمادها. والحاجة الثالثة الطيارات اللي شافتها دي في صعود كانت هي بتتمناه، عايزة تسافر في حاجة عايزة تعملها فيها. بس هي تفسيرها زي ما حصل. ما طلعش 11 سبتمبر خالص. لا طلع 11 سبتمبر. ما هو هي لا انا كمان شفت الطياره المصريه اللي وقعت في امريكا قبلها باسبوعين، شفتها على مرتين. في نوع بقى من الاحلام ما بتبقاش احلام. لا ده رؤى، ده ملوش ما بتبقاش احلام. يعني ما انت بالنسبه لك احلام فرح دي ايه؟ لا هي دي بقى عندها حاسه سادسه بتجيب لها حاجات معينه. ده ما بعد الحاسه السادسه بقى السبعه. بتجيب لها اشياء معينه. السبعه يا دكتور ولا الايه؟ ودي شيء متفرده بيه وما يتفسرش. الله اعلم. ما يتفسرش. لا دي حاجتها ما تتفسرش. لا انا بشوفها في فيجن واضح. ما تتفسرش. دي زي ما الدكتور قالت رؤى. ما احنا لو هنقول انها رؤى يبقى هي مش محتاجه تفسير. الرؤيه واضحه لا تحتاج لتفسير. دي ذكرناها فيلم. وبعدين الرؤى ليها شروط، ان الانسان بيبقى متوضي طاهر نايم. بس انا اللي قريته في القصه دي انها بتبقى منحه من ربنا، ليس لها علاقه بالايمان او عدمه. بالظبط. بيديها لناس معينه. لا انا من وانا طفله صغيره ايوه ملهاش علاقه بالايمان ولا بالكفر ولا يعني مين دينه ايه ومين مش دينه ايه. بس ليها علاقه بنقاء الروح. لها علاقه بنقاء النفس والطهاره. الرؤى ما تجيش لانسان قلبه وحش. في ناس احلامها ما تتفسرش. انا هقول لك على حاجه. انا مره شفت، هو اللي بيحصل. انا مره شفت، يمكن كان عندي 5 6 سنين. انا شفت ان عمي كان ساعتها في المجر بيشتغل هناك، فانا شفته في الحلم جايب لي عروسه لابسه بلطو احمر وبنطلون ابيض وبتغمض وتفتح. قلت لهم انكل يحيى جاي وجايب لي العروسه بمواصفات كده. هو فعلا لما جه من السفر جايب نفس العروسه. هم من زمان عارفين عني ان انا ممكن اشوف حاجات من قبل ما تحصل، فالقصه مش بس رؤى. دي بتمنع الديجا فو. بس انا بشوف الحقيقه كمان. لا الحاسه. لا وانت صاحيه ديجا فو. لا انا بشوف. هي عندها الحاسه التامه. في ناس عندها. لا انا بشوف انا صاحيه. لما يعني الحاجه كريمه عاوزه اعرف شهادتها ايه يعني، او بتفسر يعني. حضرتك خريجه ايه؟ شهادتك ايه؟ انا خريجه معهد التعاون. وبعدين واضح ان هي عندها موهبه او ربنا مديها حاجه وهي بتقرا كمان. عندي موهبه. وبعدين قريت بقى كتب ابن سيرين وكتب. طب انا عايزه اسال حضرتك على حاجه. اتفضلي. دلوقتي في ناس بتحلم دايما انها بتغرق
بيبقى حلم متكرر، او انها ما راحتش الامتحان، او يعني او مش قادره تمشي، او يعني ويتكرر نفس الحلم ده، حضرتك تشوفيه ايه؟ اللي بتغرق لو بتغرق في بحر تبقى هي متحيره من شيء، واللي بتغرق في ميه حلوه كده بقت متامنه نفسها 100. طب واللي نسي الامتحان او الامتحان فات، واللي بيخش الامتحان ما يعرفش يجاوب، لا او نسي، راحت عليه نومه، ما لحقش الامتحان، اتاخر على الامتحان، ما خدش لسه الشهاده، يعني كده. الامتحان عموما في الحلم بيبقى اكتئاب لدى شخص تجاه شخص آخر عايز يساعده مادي أو عيني، مش قادر، ولما بينسى الشخصية دي. طب واللي يحلم دايما ان هو حافي، ان هو مش ما فيش زوج ولا عريس ولا خطيب. لا افرضي ناس مستقرة وبتحلم ان هي حافية، ما هي زعلانة مع جوزها. لا بس طب واللي بتحلم ان شعرها الحافي قوة على فكرة. حافي قوة، لأن زمان كانوا بيمشوا حفاة اساسا. اختلفت التفسيرات. طب نحتاج لو هنتكلم على الانسان اللي بيحلم ان فاته الامتحان، هنقول ان ده فرشور طالب متوتر على ان هيفوته الامتحان. مش طالب. لا ما هو لو مش طالب انا شخصيا طول الوقت بيجي لي الحلم ده، ملهاش. ما خلي بالك، لا لانك انت حاسه في امتحان على طول، في مهنتك انت ده توتر على فكره، ده في الاخر انت حاسه نفسك في امتحان دايما. ده ستريس. ستريس، توتر عادي. سيمبل ستريس. طب واللي يحلم بقى ان السنان، بيقول لك لو السنان اتخلعت يبقى حد هيموت. السنان اللي هي السنان الأربعة دول بيبقوا ستات في الحلم لما تقع، والسنان اللي فوق دي إذا نزلت واحدة بجدرها تبقى الأم، وإذا نزلت الشكل الأبيض ده بس بتبقى الخالة أو العمة. لا إله إلا الله. العلم فيه الكلام ده ولا لا؟ طبعا لا إله إلا الله، وكذب المنجمون ولو صدفوا. أنا مش منجمة. والدروس رجالة. وشوفي الكتب اللي على الفيس ومقالاتي، والناس بقى اللي بتطلبني وبيطلع اللي تقول لي خلاص عمه توفى، واللي تقول لي بابا توفى، زي ما بقول لها بيحصل. مش شعوذه ولا منجمه ولا حاجه. وبعدين طب واللي بيشوف انتوا بقى الثلاثه والدكتوره تقول، اللي بيشوف مثلا الميت بيديله حاجه، دي حاجة حلوة جدا طبعا. أنا شفت كده قبل كده مرة. الميت بيدي الحلو، مرة عمي رحمة الله عليه بعد ما توفى جاني خبط عليا في الباب واداني رقم فلوس، فقلت له أنا عاوزة، يعني هو قال لي 175، قلت له أنا عاوزة 200، قال لي هم 175. فعلا أنا كنت عارضة شقة للبيع واتباعت بنفس الرقم ده بعدها بأسبوع. بيدي الحلو. هو كان جاي يقول لي الرقم. وهنرجع للحاسه التاسعه ده. لا انا بيدي الحلو وبيدي الوحش. بس امتى يدي الحلو وامتى يدي الوحش؟ يعني مثلا لو جه عطاكي قماشه مرتبه لونها احمر، فدي جوازه فيها غيظ وفيها زعل ومش هتحصل. لو جه عطاكي مثلا فلوس فضه كويس، لكن لو عطاكي فلوس ورق يبقى هنا في حد هيطالبك بفلوس عايزها منك. لا انا حلمت جدي رحمه الله عليه اداني مره ربع جنيه وجاني فعلا فلوس بعدها. الورق والفلوس على فكره العطيه خير من المتوفي. ان انت احلامك ما تتفسرش صح. انت هي خلاص هي حسبتك على الرؤى، انت مش على كده مع نفسك عشان حضرتك على الهوا. لا مش على الهوا، انت جزئيه خاصه، لان في ناس عندها المقدره اللي تقول لك في ده داخل فلان دلوقتي هيخبط على الباب ويدخل ويخبط على الباب. ده الحاسه ما بعد السادسه. الاستاذه انا اتولدت على كده على فكره. هي الاستاذه كده. دي ما تفسريش حلمك انت. طيب اللي تشوفيه هيحصل بس كده يا مساعد. احنا لسه في كلام كتير، وعايزه اسال الدكتور مارلين في حاجات كتير جدا، ويبدو ان الرجل والمراه لا يتفقان حتى في النوم والاحلام. في دراسة جديدة بتقول إن الرجل والمرأة وهم في عز النوم بيفكروا في أمور مختلفة تماما. الراجل بيحلم باشتعال حرائق وفيضانات وحاجات وحروب وغيرها من الكوارث،
لكن المرأة بتحلم بالشجارات مع زوجها والأكاذيب والخيانات الزوجية. ومش بس كده، الدراسة دي كندية قالت إن أحلام النساء بالخناقات بيكون تأثيرها أكبر لدى المرأة، وممكن تؤدي لكوابيس توقظها أثناء الليل، مع إن كريمة قالت لنا قبل كده إن ده معناه إن هو صلح، والصلح خير. عندنا كلام كتير عن الأحلام، هنرجع لكم على الكنبة بعد شوية. هذا البرنامج برعاية انتبه، عرض التكية من أصل كل جديد وجديد. اشتري كيس كفتة أو كيس برجر واحصل على كيس خضار من إنتاج مجموعة الحسن والحسين.